إذا بدك تعيشي معي راشد لازم يموت بسرعة، ولا أنا ما راح أستحمل عيشتك معي وهو عايش. شو هالحكي لك راشد؟ أنت مو صاحبي، أنت أخي وأعز من أخي كمان. إيه والله يا أدهم، إيه والله، وأنا حبيت خبرك قبل ما أمشي مشان تدير بالك على أبي، شن والله مالي غيرك. ما بدها توصايرك راشد، عم أقول لك أنت أخي اللي ما ولدته أمي شبه. الله يديم المحبة لك أدهم، الله يديم المحبة. آمين يا رب العالمين. علي الحلال يا راشد، يوم عرسك لارقص لك حافي بنص الحارة. مشان هيك انت رفيقي، لأنك جدع وسربست وقراي وبيبرس كمان. الله حياك. اشرب شباب. أما هلا أنت عدوي يا راشد، عدوي الكبير، وما رح أسكت لك على أي غلطة بدك تعملها معي.